ليكن موبايله، يعني ما عم بيرد عليك لأنه نسيه هون. شبكي جنيتي؟ والله عنده إياكي بالدنيا. لكن ليش نقاني أكثر من ساعة ولهلا ما إجا؟ ما في شيء، اتصلت فيها يا رفيقته رواد، قال بده ياخذ لها غرض. رواد؟ عم قول إذا رواد خلص. شو يعني خلص؟ خلص. شو يعني؟ هلا هلا لا بشي. حبيبي هلا بفكرني جاني عليك. الأخ لا، أنا بدي أشيل هاي الفكرة من راسه. الصديق العزيز، روح قلبه يحكي بالصداقة. شو بدي أقول له؟ نزيه. فضيت يا أستاذ؟ خلصت شغلك المهم؟ صار معي شيء مو بإيدي. بتخليني قاعدة لحالي والكل عم يتطلع فيني، حتى الجرسون اتضايق مشاني. معقول يا نزيه؟ معقول؟ ليش؟ ومشان شو؟ كرمال مين؟ مشان الله سامحيني هالمرة، خلص بوعدك ما بعيدها، توبة. هي شو بدها منك؟ مين هي؟ اللي كنت عندها. مين يعني؟ اللي همها تضايقني. رواد؟ بالعكس، رواد بتسلم عليكي وكثير بتحبك، وقالت لي انه انت كثير مزوق وعرفت تنقي. يا الله يجيرنا من محبتها. لك ناي شو بكي؟ ما في شيء. شو بدك هلا؟ خلصنا ناي بقى، عن جد بلا غلاظة. خلص بكرة الصبح بكير بتلاقيني واقف تحت بيتكم عم غني لك شحاد الغرام. منيح؟ طيب منيح. لا مو منيح، بدي اياك يا حبيبي تضلي دائما مبسوطة ورضيانة. ماشي؟ يلا باي. شو يا صاير شحات؟ شو ها؟ والله مو ناقصني غيرك انا. اخي والله العظيم هاي البنت بتحبك، بالك عليها. صعبة بهالزمان تلاقي بنت بتحبك عن جد. لا وصاير فيلسوف كمان. هات لنشوف، هات ما عندك يا زردشت. إذا بتريد لا تتمسخر، بعدين أنا ما بحب اللي بيلعب بنات الناس. شو شايفني عم ساوي ولا؟ ولا شيء، بس احترم مين بتحب، ناي ولا رواد ولا ما بعرف مين. لك أنا هيك؟ لك اتصفي. لك شو بكون؟ شو بكون أنت وياه؟ ليش عم تعنتوا؟ ليك نزيه، برضاي عليك لا تزعلها لناي، والله بتسوى تقلى ذهب، بعدين كلياتنا بنحبها ومعتبرينها وحدة من البيت، ولا تنسى أبوك شو قال لك الله يرحمه، لما بتتخرج رح أخطب لك إياها. لك شو بكون شو بكون شو صار اليوم يعني؟ مصيبة صارت يعني أنت وياه، لسه لابسين حكي بهذا الموضوع، بعدين هي البنت حساسة شوي، حساسة زيادة عن اللزوم يا ستي، شوي تاني حتخلوني اكرهها واكره حالي. إذا بيحبك ولك أمي ما رح يروح لوحدة تانية أبدا، بس في إحساس بقلبي إنه هالبنت رح تخرب لي حياتي كلها. لا تخافي يا أمي، اتكلي على الله ولا تخافي. بعد. بعدين الدنيا اسمها نصيب، والإنسان ما بياكل إلا نصيبه من الحياة. هيلا أحلى ست، هيك بيقول عنك نزيه. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا، تفضلي. قلت له لصاحب المحل نقي لي أحسن بوكيه ورد عندك، إن شاء الله يعجبوكي. يسلم إيديك، ليش عذبتي حالك؟ ولو يا خالي، كم أم نزيه عنا، هي وحدة ما في غيرها. وينه نزيه؟ عم يلبس، لبين ما اساوي لك فنجان قهوة بكون خلص. لا شكرا خالي، القهوة بتقلقني. معناها شاي. رح عذبك بس كاسة مي. يا على عيني. أنا لبست 5 دقايق وطالع. هاي أنا طلعت سكرت الباب. أنا هلا طلعت من الغرفة. وأنا نزلت 3 درجات. أنا صرت بالاتصال. نزيه حبيبي ليش سكتت؟ مرحبا نزيه، surprise. يلا يلا جاي جاي. شبو؟ أهلين رواد، خير شو جاي الصبح في شيء؟ جاي اتعرف على خالي ام نزيه. يا اهلا وسهلا، تفضلي. يسلموا ايديكي. بدي اياك تروح معي على الجامعة، قالوا لي اني ما نجحت. يي شو هالخبرية؟ والله زعلتيني. يا ولا يهمك خالي، اذا ما نجحت السنة بنجح السنة الجاية. الحقيقة يعني أنا ما فيني أروح معك هلا، أنا عندي شغل، أساساً أنا متأخر ربع ساعة. إذا بدك بلاقيكي بالجامعة الساعة 12، أو إذا حابة ضلني هون عند خالتك أم نزيه لبين ما أروح وأرجع. إيه؟ إيه ليش لا؟ شو يعني؟ يعني رح ضل هون. يا حبيبي وينك؟ ليش ساكت؟ بلا بلا تفتح الباب. شو بك انت؟ ما تفتح؟ شو امي؟ مين على الباب؟ هيك بتنطرني بالشارع يا غليظ، ما بتبطل عوايدك؟ اصلا انا مالي جاي لعندك، جاي عند خالتي، بعد لي لشوي. اهلين ناي، شرفتي. شو هالصدفة الحلوة؟ كتير حلوة. اهلين حبيبتي ناي، اجيتي بوقتك. تعي معي على المطبخ نساوي قهوة، قهوتك غير شكل. هاي. أنا آسفة نزيه، عن جد آسفة.